جارات البتراء المنسية. قرية الحي. تقع قرية الحي شمال البتراء وتبعد عن وادي موسى حوالي 6 كيلومترات، وتنتشر القرية القديمة على مساحة تقدر ب373 دنم. تعود قرية الحي في ملكيتها إلى عشائر العبيدية من بني ليث، والتي تضم عشائر الحسنات، الهلالات، النصرات، المشاعلة وطويسات. وقد بدأ الاستقرار في هذه القرية كما أورد الإخباريون وكبار السن في بدايات القرن الماضي، واستمر السكن والبناء فيها حتى الستينيات من القرن الماضي. ومع نهاية الستينات بدأت الهجرة من هذه القرية إلى وادي موسى حالياً، وزادت وتيرة الهجرة في السبعينيات، حيث كانت نسبة الهجرة من هذه القرية تصل إلى 90% مع بدايات الثمانينيات، ولم يبق فيها إلا بضعة عوائل هجرتها مع نهاية الثمانينيات. كان الأساس في استقرار الأهالي في هذه القرية هو الزراعة والرعي، حيث تحيط بهذه القرية أراضي البعل التابعة لعشائر العبيدية، والتي كانوا يفلحونها بالحبوب. ومع بدايات فصل الربيع كانوا يستغلون الأراضي المحيطة بالحقول للرعي حتى بدايات موسم الحصاد. وكما يذكر الأهالي، كانت الحي تشكل لهم نقطة استقرار موسمي بين فصلي الربيع والصيف، وكذلك مستودعات لتخزين الغلال. أما في فصل الشتاء فكانت الأغلبية من أهالي القرية إما يسكنون في بيوت أخرى لهم في وادي موسى، أو ينزلون في منطقة بيضة بحثاً عن الدفء. تنتشر منازل ودور الحي على مساحة واسعة على سفح جبل الحي ومنطقة الرفيد وأطراف وادي المجر، وتشكل عين الحي مصدر المياه الوحيد والرئيس لهذه القرية، حيث كانت وما زالت تستخدم في ري قطعان المواشي والبساتين التي كانت ضمن حدود القرية. تشكل أشجار الزيتون والرمان والتين والعنب الأنواع الرئيسة في زراعة الأشجار المثمرة في هذه القرية، في حين كانت المناطق المحيطة وهي جبل الصفاحة والمكون وأم لوزة مناطق الزراعة البعلية لحقول الحبوب. ويظهر من القراءات الأولية لطبيعة الحجارة المستخدمة وكذلك قراءات الفخار المنتشرة على السطح، بالإضافة إلى ما أورده السكان المحليون أن لقرية الحي تاريخاً استيطانياً طويلاً، حيث شكلت حجارة المباني القديمة في المناطق مادة بناء جاهزة للاستخدام، جمعت حجارتها من مواقع أثرية في محيط منطقة الحي، خصوصاً الجهة الشرقية والجهة الشمالية، حيث تنتشر الخراب الأثرية والتي تشكل أبراج ونقاط مراقبة عسكرية ومباني سكنية وسلاسل حجرية لمصاطب زراعية، كما هو مثبت في سجلات الأعمال الأثرية التي أجريت في الموقع. ويضاف إلى ذلك وجود خامات أو طبقة من الحجر الرملي تنتشر في منطقة القرية، حيث شكلت الحجارة والطين مادة البناء الرئيسية للجدران. أما التسقيف فقد اعتمد أساساً على أخشاب العرعر وأغصان العرعر وشجيرات الشيح، وهي نباتات أصيلة في المنطقة وتنتشر بشكل كبير، في حين ندر استخدام القصب في التسقيف، وذلك لندرة هذا النبات، حيث إن المنطقة شبه جافة ولا تكثر فيها مصادر المياه الغزيرة والدائمة والتي توفر بيئة ملائمة لنبات القصب. وتتميز هذه القرية بفضائها المعماري الرحب، حيث جاءت على شكل تجمعات سكنية مكونة من غرف متلاصقة، وتفصل بين هذه التجمعات أزقة ضيقة. بالإضافة إلى ذلك تحتوي القرية على مساحة واسعة استخدمت في النشاطات الزراعية، وخاصة كبيادر لمحاصيل الحبوب في مواسم الحصاد. إن القارئ للفضاء المعماري لهذه القرية يفهم أنها نمت وتطورت بشكل تدريجي،
حيث شكلت البيوت المتلاصقة مجموعة سكنية لعائلة ممتدة أو مجموعة تربطهم صلة قرابة من الدرجة الأولى، وهذا ما أكده كبار السن الذين سكنوا القرية. فالبيوت أو الغرف الجديدة تبنى ملاصقة للغرفة القديمة وهكذا. ويبدو أن حركة عمارة ونمو هذه القرية استغرق أكثر من 70 عاماً إلى أن اكتمل بناؤها، ثم بدأت الهجرة منها حيث كانت حركة الهجرة أسرع، فخلال أقل من 20 عاماً كانت القرية مهجورة بالكامل. أما أسباب الهجرة فيفيد السكان المحليون أن السبب هو البحث عن سبل عيش أفضل، حيث انخرط غالبية أبناء هذه القرية في السلك العسكري أو في وظائف الدولة الأخرى. وبدأت الخدمات العامة تتطور في وادي موسى، وفتحت آفاقا جديدة للتعليم والتوظيف وخدمات الصحة والمواصلات، وأخذت السياحة تنشط في نفس الوقت، في حين كانت قرية الحي تفتقر لكل هذه الخدمات.